الرحيم. يعني انا شايف ان ده شيء يعني كويس جدا وشيء محفز، يعني سواء كان لينا او لكل اللي بعدينا، ان هم يحفزوا نفسهم ويذاكروا ويحاولوا يعني يشجعوا نفسهم عشان يوصلوا للهدف اللي هم عايزينه، وان مفيش حاجه بعيده على ربنا سبحانه وتعالى. يعني مفيش حاجه بعيده على عقل الانسان ان هو يحققها ان شاء الله. انت بتذاكر كام ساعه في اليوم؟ والله حضرتك انا ما كنتش بهتم بعدد ساعات، يعني كنت بهتم ان انا يعني احاول في الوقت اللي انا بقدر استوعب فيه كنت بذاكر فيه، ما كنتش بهتم بعدد ساعات معين. انا زينب حمزه اسماعيل عوض ابراهيم، الرابعه على مستوى الجمهوريه والاولى على المحافظه الاسلاميه، و 33%. انا من اوائل الدبلومات الفنيه. بس طبعا انا بطلب من الوزير ان هو يهتم بالتعليم الفني ويزيد المستوى نفسه زي بتاع الثانوي العام، ما يقللش من التعليم الفني عن الثانوي العام، لان اكيد طبعا من الثانوي العام الثانوي الفني هيطلعوا برضه مهندسين وناس كويسه بس لو اهتموا بالتعليم الفني. اسمه محمد العمري، سادس مقرر شعبة علم علوم، محافظة المنصورة. ايه رايك في التعليم بقى؟ هو التعليم في مصر محتاج تطوير اكتر واحنا نشتغل عليه اكتر من كده، عشان للاسف المدارس دلوقتي خدت دور كبير قوي من الدور اللي هو المنوط بيها. احنا ما رحناش تقريبا المدرسه ولا مره لا عشان نمضي الاستمارات او نعمل حاجات اداريه بس، انما كتعليم ما رحناش ولا مره عشان احنا اصلا مش لاقيين اللي احنا عايزينه في المدرسه، فعشان كده كنا بنطلع ناخد من بره. فلو كان فعلا في المدرسه اللي احنا عايزينه ما كناش فعلا طلعنا بره، بس للاسف المدرسه مش عارفه توفر لنا الكم المعلومات اللي احنا محتاجينها او اللي ممكن تاهلنا لامتحان الثانويه العامه.